ايوه خش بقى يا حلو. خش يا بابا. هظبطهولك يا حاج. يا ريته ماشي شمال. خش فين يا عم؟ خش فين؟ خش فين؟ خش فين ده؟ يا عم احنا بنمشي الطريق. بيعمل ايه ده يعني؟ ماشي ليه كده؟ بتصور ايه دلوقتي؟ انا بصور اللي بصوره. هو بيعمل ايه دلوقتي؟ تعالى يا باشا، تعالى يا باشا. يلا بقى خش خش. عاوز يضحك بالصورة. والله 100 100. يا عم خش يا عم الحاج، انت بتصور، انت مش زعلان؟ انت القرف. خش يا اخي. خش انت خش. انا بمشي الطريق، انت عمال تصور ايه بقى؟ ماشي الطريق. انت عمال تصور انت ايه؟ مالك انت؟ ما عمال تصورني ليه طيب؟ هو انت زعلان؟ انت بتعمل حاجة غلط؟ انت بتعمل حاجة غلط؟ انت زعلان ليه؟ بتصور ايه؟ بصور الطريق. واحد ماشي غلط اهو بيعمل ايه ده؟ دي زعلان قوي. خش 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 خش. خش بنصوره يا باشا، بنصوره. خش خش. واقف حال الطريق كله اهو. واقف حال الطريق كله ازاي؟ اخوانا عايزين نطلع كده احنا، طب هنعمل ايه؟ يا عم ادي مفصول العربية. خليك نركب مع السواق يا عم يجي. خليك على الشمال يا حاج. خليك على الناحية التانية. خليك الناحية التانية بقى. انت سبت العربية ليه؟ يا عم تعالى كده نركب السواق يا عم. انا صورتهم فيديو كمان. اه والله. استنى بس نكمل، اصل عربية تانية جاية. ايه؟ اه. هو الراجل بتصور ايه؟ بتصور قلت له انت مالك؟ قلت له اصور اللي صور انت مالك؟ مين بدخل اتاري معاه عربية تانية ورا عايز يدخلها. انا مع الجزيرة النهارده. الجزيرة متكدة بتغرب. عايز يجي تاني راجل عبد. رن عليك؟ ها؟ لا
الشغله دي خلي بالك بقى. ايه صور